بخريف عام 2019 اندلعت الاحتجاجات ببيروت وبكل أنحاء لبنان. احتج المتظاهرين على الفساد المستشري وعلى ضريبة جديدة مثيرة للجدل تم فرضها على استخدام خدمات المراسلة مثل الواتساب. ضلت مظاهرات سلمية لحد كبير، لكنها قوبلت بكتير من الحالات بقوة مفرطة من قبل الجيش والشرطة اللبنانية. ولبنان منه المثال الوحيد على هالشي، فالعديد من الحركات الاحتجاجية اللي هزت منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا من وقت ما يسمى بالربيع العربي شهدت وحشية من قبل قوات الأمن. لكن وحشية الشرطة هي مجرد شكل من أشكال إساءة استخدام السلطة من قبل قوات الأمن بالدولة. الأشكال الأخرى مثل الفساد أو المضايقات أو الاعتقالات التعسفية هي أيضاً أمور معروفة كتير من قبل كتار يلي بيعيشوا بالمنطقة، ونتيجة هالشي الثقة بالشرطة هي منخفضة بالعديد من بلدان الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. بالبلدان اللي شهدت مؤخراً احتجاجات شعبية مثل لبنان والسودان والجزائر بس حوالي نص السكان بيوثقوا بالشرطة. ببلدان أخرى مثل المغرب أو تونس أو الأردن هيدا الرقم أعلى. الهدف تبع الإصلاح هو ارتفاع مستوى بالقطاع الأمن ومستوى المسؤولية. إذا في انتهاك فيك تعمل شكوى في حالة انتهاكات من الشرطة أو الجيش والمخابرات. على سبيل المثال، إذا تشتغل مع الجيش وتبني قدرات الجيش لمكافحة الإرهاب، بدك كمان تبني قدرة القضاء، مبدأ أساسي للإصلاح القطاع الأمني. ليه هيدا الأمر هو مهم؟ ممكن للعلاقة البناءة بين المجتمع المدني وبين المؤسسات الأمنية بالدولة إنها تخلي المجتمعات أكثر أمان وأكثر سلام وازدهار. ولما ما بيوثقوا المدنيين وعناصر القوى الأمنية ببعضهم البعض، فنتيجة هالشي يمكن إنه تكون العداء وانتهاكات حقوق الإنسان وحتى العنف. شو اللي بيحدد شكل هالعلاقة بين المدنيين وبين المؤسسات الأمنية؟ بمعظم المجتمعات اللي بيحدد هالشي هو نتيجة عمل القوانين ونتيجة عمل القواعد الرسمية والممارسات غير الرسمية. الأنظمة والآليات المختلفة اللي بتأثر بدور وسلطة وممارسات الجهات الأمنية يطلق عليها مصطلح إدارة قطاع الأمن. الفساد، التصنيف العرقي، الاستخدام المفرط للقوة هي أمثلة على إشكالية حوكمة قطاع الأمن. كيف هو شكل حوكمة القطاع الأمني الجيدة؟ هيدا بيعني إنه المؤسسات الأمنية بتخضع لرقابة ديمقراطية مستقلة من قبل الحكومات أو البرلمانات أو المحاكم أو وسائل الإعلام، وبيعني إنها بتحترم حقوق الإنسان والحريات الفردية. كما بيعني أيضاً إنه عناصر المؤسسات الأمنية هن مسؤولين عن أفعالهم ولازم يواجهوا عواقب سلوكهم غير القانوني أو التعسفي. من خبرتنا في توثيق الانتهاكات التي تقوم بها الأجهزة الأمنية على مستوى المنطقة، تبدأ المشكلة في رأينا من المناهج التعليمية مرورا بالتدريبات أو نوعية التدريبات أو مدى جدية التدريبات، وبالطبع يعتمد أيضاً على نوعية القيادات. فليس لدينا على مستوى المنطقة قيادات ترى أهمية احترام حقوق الإنسان. العديد من المجتمعات بما فيها مجتمعات منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا عندها تاريخ حافل من العلاقات المختلة وظيفياً بين المواطنين وبين المؤسسات الأمنية. محاولات تحسين العلاقات المبنية على الخداع بين المجتمع وبين المؤسسات الأمنية غالباً ما يشار إلها بعبارة إصلاح القطاع الأمني أو ألف قاف ألف. الهدف من إصلاح القطاع الأمني هو الحصول على إدارة أفضل لهذا القطاع. في طرق عديدة لإصلاح قطاع أمني ما. التغييرات الضرورية الخاصة بهذا الإصلاح تعتمد بشكل كبير على سياق البلد، بس الأمثلة النموذجية عن الإصلاحات هي تعزيز الرقابة البرلمانية، جعل عمل قوات الأمن تكون أكثر شفافية، أو معالجة سوء السلوك بشكل أفضل على سبيل المثال من خلال وحدات التحقيق الداخلية. الإصلاح يعتمد كتير على المناخ، يعني بيفرق من بلد لبلد. المهم إنه الإصلاح هو عملية تقنية وكمان عملية سياسية. إذا بدك ترفع المسؤولية عن الشرطة بحالة الانتهاكات وهيك، فيك تشتغل مع القضاء، وهيك معناته تاخد قوة من الشرطة وتعطيها إلى القضاء. بس ليش لازم الناس يهتموا بكيفية عمل وحوكمة القطاعات الأمنية ببلدانهم؟ أولاً، انعدام الأمن المزمن بيؤدي لخنق الازدهار بالعديد من هالبلدان. هو بيمنع المواطنين من السعي بحرية لكسب عيشهم بكرامة، وبالأوضاع المتوترة
مثلاً خلال أوقات الاحتجاجات أو أوقات الاضطرابات المدنية. ممكن للحوكمة الجيدة الخاصة بقطاع الأمن إنه تعمل فرق بين الاضطراب وبين التغيير السلمي. إذا تصرفت الجهات الأمنية بشكل مناسب ومهني ممكن إنه تؤدي لمنع خروج العنف عن نطاق السيطرة. ولما بيتم تطبيق آليات المساءلة، فقوات الأمن اللي بتسيء استخدام سلطتها أو اللي بتنتهك حقوق المواطنين رح تواجه إجراءات تأديبية بدلاً من إنه تستمتع من إفلاتها من العقاب. وهالشي بيأكد للمواطنين إنه مهمة الجهات الأمنية هي لخدمتهم ولخدمة مصالحهم الفضلى، وهالشي بيعزز الثقة بقطاع الأمن على المدى الطويل. بالجزء الثاني من سلسلة الفيديو رح نكتشف شو اللي لازم تغييره لتحسين حوكمة القطاع الأمني بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا.